السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب بكم أعزائي الطلبة في فضائكم آل نجاح، فضاء للدعم عن بعد في مادة علوم الطبيعة والحياة. اليوم سنختبر معلوماتنا في وحدة الإنزيمات. إذا راح نديرو مراجعة خفيفة في الوحدة تاعنا، الوحدة الثالثة، وحدة الإنزيمات. إذا اللي طبعا كنت حطيت آخر فيديو كان حول مرض البهق. قلت لكم دائما الإنزيمات راح تكون وضعية يكون فيها خلل في نشاط الإنزيم، إما بغياب نشاط الإنزيم كلية أو نقص في نشاطه. اليوم راح نحاولوا نختبروا بعد ما كملنا هذه الوحدة، راح نحاولوا نختبروا المعلومات تاعنا في وحدة الإنزيمات بأسئلة بسيطة، وهكذا راح تكون نوع من المراجعة. إذا راح نشوفوا سلسلة أختبر معلوماتي في الإنزيمات. إذا عندنا أسئلة مختلفة كما تلاحظوا، يعني حتى السؤال 9 كاين أسئلة ممتازة، يعني أسئلة للمراجعة مليحة هاد الطريقة. يعني التلميذ يعاود كامل يلخص الوحدة تاعو على شكل أسئلة، طبعا واختيار السؤال الإجابة المناسبة. إذا بالنسبة للسؤال الأول، الإنزيم، إذا عندي 4 احتمالات. هل هو جزيئة ضخمة من طبيعة بروتينية؟ هل يحفز دائما تفاعلات الإماهة؟ هل يشارك مباشرة في التفاعل الذي يحفزه؟ ودال، هل يسمح بتسريع التفاعل دون المشاركة فيه؟ إذا في رأيك ما هي الاختيارات هنا المناسبة من ألف إلى دال؟ إذا الاختيار الصحيح هو الاختيار ألف، الاختيار الأول. والاختيار الأخير دال، يعني الإنزيم هو جزيئة ضخمة من طبيعة بروتينية يسمح بتسريع التفاعل دون المشاركة فيه. السؤال الثاني، إنزيم واحد ألف يمكن أن يحفز عدة تفاعلات مختلفة على ركيزة واحدة. يمكن أن يحفز تفاعل واحد انطلاقا من عدة ركائز مختلفة. يمكن جيم، يمكن أن يحفز تفاعل واحد على ركيزة واحدة. دال، يمكن أن يحفز عدة تفاعلات مختلفة على عدة ركائز مختلفة. إذن أكيد عرفتوا بلي الإجابة هي جيم، يعني الإنزيم يمكن أن يحفز تفاعل واحد على ركيزة واحدة. إذن سؤال 3، عدة إنزيمات مختلفة. ألف، يمكن أن تؤثر على نفس الركيزة لتحفيز نفس التفاعل. يمكن أن تؤثر على نفس الركيزة لتحفيز تفاعلات مختلفة. جيم، يجب أن تؤثر بالضرورة على ركائز مختلفة. دال، يمكن أن تؤثر على عدة ركائز لتحفيز نفس التفاعل. إذا ما هي الإجابة المناسبة هنا؟ إذا الإجابة المناسبة هي الإجابة ب، يعني يمكن عدة إنزيمات مختلفة يمكنها أن تؤثر على نفس الركيزة لتحفيز تفاعلات مختلفة. السؤال 4 يتعلق بسرعة التفاعل الإنزيمي. كنا رسمنا المنحنى تاع السرعة في ماكس. إذا قلنا ألف، لا يمكن تغيرها بحيث تصل إلى حد أقصى فورا. ب، قد تزداد بإضافة الإنزيم، سرعة التفاعل الإنزيمي. جيم، تكون عند الحد الأقصى عندما تشارك جميع الإنزيمات في معقد وسميناها بحالة التشبع. دال، تنخفض بإضافة الإنزيم. إذا ما هي الإجابة الصحيحة؟ أكيد أنه الإجابة ب هي إجابة صحيحة. تزداد سرعة التفاعل الإنزيمي عند إضافة الإنزيم. والإجابة جيم، تصل عند الحد الأقصى، يعني تثبت السرعة في التراكيز العالية للركيزة عندما تشارك جميع الإنزيمات، تكون على شكل معقدات ES، يعني إنزيم ركيزة. إذا ب صحيحة وجيم صحيحة. ننتقل إلى السؤال الخامس، كذلك سؤال مليح بزاف. عند الإنسان النشاط الإنزيمي هل يكون ألف أعظم إذا كانت درجة الحرارة قريبة من 38 درجة مئوية؟ ب، هل يتباطأ إذا ارتفعت درجة حرارة الجسم ولكن لا تتجاوز 42 درجة مئوية؟ جيم، هل يفقد هذا النشاط الإنزيمي نهائيا إذا كانت درجة الحرارة قريبة من الصفر؟ دال، هل يفقد نهائيا إذا كانت درجة الحرارة قريبة من 100 درجة
مئوية. إذا هنا كتلاحظوا بأنه تقريبا كل الاحتمالات صحيحة، راح نحي فقط جيم، يعني النشاط كي نقتربوا من الصفر لا يفقد نهائيا، يفقد ولكن إذا عاودنا حطينا الإنزيم في درجة حرارة مناسبة راح يسترجع. إذا أعظمي إذا كانت يتباطأ إذا ارتفعت درجة حرارة الجسم ولكن لا تتجاوز 42، ويفقد نهائيا إذا كانت درجة الحرارة قريبة من 100 درجة مئوية. إذا بالنسبة للسؤال 6 يتكلم لي على التغيرات في درجة الحرارة المثلى تؤدي إلى ألف تشوه أو تغيير البنية الفراغية للإنزيم، ب تغيير عكسي للبنية الفراغية للإنزيم، يعني نقدر نسترجع البنية الفراغية عند الفوارق الضعيفة. ج تخريب غير عكسي، ما نقدرش نعاود نسترجع البنية للروابط التساهمية بين الأحماض الأمينية عند درجة حرارة مرتفعة. تغيير عكسي دائما نقدر نسترجع للروابط التساهمية بين الأحماض الأمينية عند درجة حرارة منخفضة. إذا ما تلاحظ إذا كل الاحتمالات صحيحة، تتشوه البنية الفراغية للإنزيم بسبب تغيرات في درجة الحرارة المثلى. ب التغير يكون عكسي للبنية الفراغية للإنزيم عند الفوارق الضعيفة، صحيح. تخريب يكون غير عكسي للروابط التساهمية عند درجة الحرارة المرتفعة، والتغيير كذلك يكون عكسي للروابط التساهمية عند درجة الحرارة المنخفضة. إذن كل الاحتمالات ألف باء جيم ودال. السؤال 7 سؤال كذلك يتعلق بالنشاط الإنزيمي عند الإنسان. ركز عند الإنسان. إذن ألف أعظمي عند pH يساوي 7 للجسم كله وحتى المعدة. أكيد هذا السؤال الأول احتمال خاطئ غير مقبول، وحتى المعدة. ب يفقد نهائيا إذا كان pH قريب من 3. ج يتباطأ إذا ابتعدت قيمة pH للوسط عن القيمة المثلى. د أعظمي عند قيمة pH موافقة لنشاط الأمثل للإنزيم. إذا الاحتمالات الصحيحة هي الاحتمال ج ودال، يعني يتباطأ إذا ابتعدت قيمة pH الوسط عن القيمة المثلى، ويكون أعظمي عند قيمة pH موافقة للنشاط الأمثل للإنزيم. إذا لحقنا للسؤال 8 سؤال شباب بزاف، والفكرة تاعو يعني واردة جدا في طرحها في تمارينات البكالوريا. الإنزيم الطافر اللي كنا شفناه بالنتائج التجريبية، يعني هذا الجدول اللي راكم تشوفوا فيه الجدول تاع النتائج التجريبية بالنسبة لإنزيم إماهة النشاء، واللي استنتجنا فيه يعني بأن الموقع الفعال يتكون من موقع تثبيت وموقع تحفيز، يعني النوعية تجاه مدى التفاعل وتجاه نوع التفاعل. إذن إنزيم طافر هل هو حتما إنزيم غير وظيفي؟ أكيد لا، لأنه يمكن للطفرة أن تكون في البنية الفراغية للإنزيم ولا تكون في الموقع الفعال. ألف. إذن ألف خاطئة. ب إنزيم طافر يمكن أن يخضع لتغيرات في بنيته الفراغية دون تغيير في وظيفته التحفيزية، ولكن فقط يبطئ تثبيت الركيزة، صحيح. إذا هنا واش راح نقول؟ الطفرة تاعنا يعني التغير ما كانش على مستوى على مستوى موقع التحفيز، كان فقط في مستوى موقع التثبيت، يعني جزء من موقع التثبيت ما راحش يكون يعني مكمل 100% للركيزة. جيم يمكن أن يخضع لتغيرات على مستوى الموقع الفعال عن طريق تغيير وظيفته التحفيزية، ولكن ما زال قادرا على تثبيت الركيزة. إذن صحيح. د يمكن أن تكون هذه الإنزيمات نشيطة تماما ولكن في ظل شروط pH أو درجات الحرارة المختلفة عن تلك الأصلية. إذن صحيح، يمكن أن تكون هذه الإنزيمات نشيطة ولكن في ظل شروط pH أو درجة الحرارة المختلفة عن تلك الأصلية. إذن نعم، يمكن للإنزيمات الطافرة أن تبقى نشيطة. إذن هذا بالنسبة للسؤال 8. ننتقل إلى السؤال 9. السؤال الأخير سؤال 9. دائما اختر مما يلي الإجابات الصحيحة فقط. إذن ألف جميع الإنزيمات هي بروتينات. إذن أكيد هذه إجابة صحيحة. لا علاقة لوظيفة البروتين ببنيته ثلاثية الأبعاد، خاطئة.
ج. إنه الجهاز الإنزيمي الذي يمنح وظيفته للخلية مثل الخلية المعدية صحيح، الإنزيمات تاعنا تاع التريبسين والبيبسين. ودال الأجهزة الإنزيمية لخلية لا تعتمد على ذاخرتها الوراثية، هذه خطأ، احنا نعرفوا بأن المورثة هي اللي تتحكم في هذا الإنزيم اللي يعطيني هذا النشاط الإنزيمي. إذا ألف و ج. فوالا دونك كانت هذه مراجعة خفيفة للإنزيمات يعني بهذه الأسئلة. ولا عندكم أسئلة أخرى يعني ما جاوبناش عليها تقدروا تطرحوها لنا في التعليقات، أكيد راح نجاوب عليها. نتلاقاو إن شاء الله في فيديو آخر دائما مع التمارين المبنية وفق منهجية البناء الجديدة. إذا بارطاجيو القناة مع زملائكم وخليونا بارطاجيو القناة مع زملائكم، وما تنسوناش بالضغط على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء. نتلاقاو إن شاء الله في فيديو آخر، بقوا في المتابعة، مع السلامة.